مرحبا بكم في سلسلة قصص النجاح. الإهانة هي بالنسبة للكثيرين سبب في التوقف والاستسلام، ولكن بالنسبة للآخرين تكون مصدر قوة ومحركا لإثبات الذات وأول خطوة في مشوار النجاح. وهذا ما حصل مع شخصية اليوم. فمن هو هذا الشخص؟ ومن أهانه؟ وكيف تمكن من النجاح؟ كل هذا سنراه حالا، فابقوا معنا. فيراري، والتي تعد من الشركات العملاقة في صناعة السيارات الرياضية، إلى أن جاءت شركة لامبورغيني وغيرت الموازين. فكيف ذلك؟ لنبدأ القصة من بدايتها. فوريتشيو لامبورغيني، والذي ازداد في 28 أبريل سنة 1916 بمزرعة قريبة من مدينة موديا الإيطالية، والتي تحمل اسم رينازو دي سينترو. وكانت عائلته تمتهن الفلاحة وتمتلك الأراضي، ولكن فوريتشيو لم يتبع مهنة آبائه، لأنه منذ نعومة أظافره وهو مهووس بالسيارات والمحركات، حيث كان دائما يترك الفلاحة ويتجه إلى الجراج ليقوم بفتح سيارة أبيه، ويحاول بعدها ملاحظة المحرك وفهم كيفية عمله وكل ما يتعلق به. ورغم محاولة أبيه لكي يوجهه للفلاحة أي مهنتهم الأصلية، إلا أن محاولاته باءت بالفشل، لأن فوريتشيو كان يعشق الميكانيك. إذن الحل كان هو اتجاه فوريتشيو لدراسة الميكانيك، وبقي على هذا الحال إلى أن تخرج. ولكن لسوء حظه تزامنت سنة تخرجه مع بداية الحرب العالمية الثانية، فتم إلحاقه بالجيش، وهناك سيكتشفون أنه دارس للميكانيك، الشيء الذي جعلهم يوكلون له مهمة إصلاح المركبات العسكرية. ونظرا لشغفه بهذا الميدان كان مبدعا فيه وفنانا، الشيء الذي جعل أصدقائه في الجيش يلقبونه بالبروفيسوري. وسبب هذا اللقب راجع لأنه لم يكن فقط يصلح المحركات، ولكن كان أيضا يطورها ويعدل فيها. وبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية وعودته للديار، قام بافتتاح محل يصلح فيه محركات السيارات، وتخصص في الجرارات، لأنه لاحظ أن الميدان الفلاحي في إيطاليا كي يتقدم ويتطور فهو في حاجة إلى الجرارات. وهنا جاءته فكرة، والتي كانت كالتالي: بما أنه كان في الجيش وله علاقة معهم، وزيادة على خبرته في الميكانيك، قام بإحضار المركبات العسكرية وبدأ يحولها إلى جرارات، خصوصا أن إيطاليا في ذلك الوقت كانت تعاني من فائض في المركبات العسكرية، وذلك بسبب تحويل موسوليني كل المصانع في إيطاليا إلى مصانع للإنتاج الحربي. فاغتنم لامبورغيني الفرصة وحولها إلى جرارات. والأكثر من هذا، قام بتحويل المحرك من ديزل إلى البنزين ليكون أرخص من حيث التكاليف، وكانت خطوة عبقرية منه، إذ أصبح ثمن الجرار في إيطاليا رخيصا وفي متناول الجميع. وبعدها أسس شركته الثانية تراتوري لامبورغيني. أما شركته الأولى التي أسسها سنة 1947 كانت صغيرة ويعمل فيها فقط 3 أشخاص. وأما هذه الشركة الثانية اتسعت مع الوقت، حيث أصبح يشتغل بها 400 عامل، إذ كانت تنتج 30 جرارا يوميا، وأصبح مع الوقت من أغنياء إيطاليا، لأن جراراته أصبحت منتشرة في كل أنحاء إيطاليا. وهنا لامبورغيني أصبح يعيش حياة الأغنياء، حيث بدأ يشتري المنازل والسيارات الفاخرة. اشترى جميع الأنواع: مرسيدس، مازيراتي، فيراري وغيرها من الأنواع، إلا أنه كان يحب سيارة الفيراري GT 250، ولكنها كانت دائما تزعجه، لأنها دائما تتعطل ويغير لها الأجزاء، كما أنه كان يلاحظ أنها كانت تستغرق وقتا طويلا في محول السرعة. فما كان منه إلا أن فتح المحرك ليقوم بأبحاثه والتمكن من فهم مكان الخلل. وفعلا تمكن من فهم مكان الخلل. وعندها ماذا فعل لامبورغيني؟ أخذ سيارته واتجه نحو مدينة موديا التي يسكن فيها إنزو فيراري صاحب شركة فيراري، لأن لامبورغيني لحسن نيته أراد مقابلته ليخبره
أنه اكتشف عطبا في المحرك، وأيضا أراد أن يعطيه الحل لإصلاحه، إلا أن فيراري لم يكن يريد استقباله، ورغم ذلك استقبله. كان متكبرا لأنه كان كبيرا منه في السن، وأيضا صاحب أكبر شركة سيارات سريعة، فكيف يجلس مع شخص متخصص في صناعة الجرارات؟ ولكن لامبورغيني تغاضى عن هذا، وبدأ يشرح لفيراري المشكل الذي يوجد في محول السرعة وكيفية علاجه. وعند انتهائه رد عليه فيراري باستهزاء: ما صلتك أنت بمحركات السيارات السريعة؟ أنت فقط صانع جرارات، وميدانك هو الفلاحة، فلتبقى في ميدانك ولا تتكلم في ميدان السيارات السريعة لأنه بعيد عنك. وقام فيراري من مكانه وترك لامبورغيني. فما كان من لامبورغيني إلا العودة إلى مدينته وهو يتجرع مرارة الإهانة. فاشترى أرضا واسعة وحولها إلى مصنع وسماه شركة أوتوموبيل لامبورغيني، أي سيارات لامبورغيني. فهنا لم يبقى فوريتشيو فقط في ميدان الجرارات، بل أضاف حتى صناعة السيارات لكي يغيظ فيراري وينتقم لنفسه. فبدأ بصنع أول نوع له، وهو لامبورغيني جي تي 350. وسماها بهذا الاسم لكي يظهر أنها أسرع من فيراري جي تي 250، واختار لها شعار الثور. لماذا شعار الثور؟ لأن برجه هو الثور، وأيضا الحركة التي يظهرها الثور في الشعار، وكأنه يقصد بها أنه سيقوم بنطح وإزاحة كل منافسيه في مجال السيارات السريعة، وبما فيهم فيراري. وبالعودة للجي تي 350 فقد اشتغل فيها معه المهندس باولو ستانزاني، وهو مهندس كبير في هذا المجال. عمال فيراري كان معظمهم يشتكون من مشاكل في العمل، مما جعلهم يتركون فيراري ويلتحقون بلامبورغيني، حاملين معهم سنين من الخبرة والمعارف حول المحركات السريعة. وبدأوا في إنتاج جي تي 350 وشاركوا بها في المعارض لتلقى نجاحا كبيرا، ليصنعوا بعدها أنواعا أخرى كجي تي 400 وغيرها من الموديلات الحالية التي تعد من أفخم وأسرع السيارات، وهي من أكبر منافسي فيراري، وسيارتها تعد أغلى من فيراري. ولكن انتظروا للحظة، فلنقلب السيناريو قليلا ونغير بعض الأحداث. فلنفترض أن فيراري استقبل لامبورغيني وتقبل كلامه وأصلح المشكلة في سيارته. ماذا كان سيحدث؟ كانت ستصبح فيراري صاحبة أسرع سيارات في العالم، أما لامبورغيني فكان سيظل فقط زبونا لفيراري يشتري من سياراتها، ويظل هو يصنع فقط الجرارات. ولكن الإهانة والتكبر جعل حلم لامبورغيني في إثبات ذاته والانتقام من أهانه ومنافسته، لتصبح تلك الإهانة هي عنوان مجده فيما بعد. وإلى هنا تنتهي قصة اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بها، وإلى قصة نجاح مقبلة إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.